ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض طريقة تطهير وصيانة الغسالة الاوتوماتيك، ازاي تنضفيها وازاي تعملي لها دورة الغسيل او الخل بتاعتها اللي ترجع لك الغسالة عندك زي الجديدة بالظبط، ما يبقاش فيها اي صدى تطلعه على الهدوم، او ما يبقاش فيها اي رواسب. لو ما اشتركتيش لسه في القناة يا ريت تشتركي، هبقى مبسوطة لو انتي من الأسرة قناة عندي والقناة بتكبر معاكم. اول حاجة هنجيب اي نوع مطهر زي مثلا اسبنج او اي نوع عندك، نقدر ننظف بيه الغسالة من بره. المهم ان ما يبقاش حاجة قوية قوي، يعني مثلا ما يبقاش زي فلاش او حاجة اللي هي ممكن تشيل اللون بتاع الغسالة او تبوظ جزء الشاشة اللي فيها. فهنجيب حاجة بسيطة خالص، اي حاجة تنظيف بسيط، هنرش عليها من كل الاماكن من بره ومن جوه، وهنجيب اي فوطة مايكرو فايبر عندنا هنمسح بيها الغسالة كويس، اي حاجة وقع عليها من بره، اي رواسب موجودة حوالين الحلة من بره خالص وهي مقفولة عند الباب. الحتت ديت ممكن يكون فيها صابون واقع، حاجات شوائب مترسبة، الحاجات دي مع الوقت بتعمل روايح مش حلوة. الجزء اللي جوه ده عند الكاوتش ده كارثة، ده لازم يتنضف اصلا مع كل غسلة على قد ما تقدري. طبعا دورة تنظيف الغسالة دي احنا بنعملها مرة كل شهر، ولو هتنسي اعمليها ريمايندر عندك على الموبايل. فخلي بالك ان انتي كل 30 غسلة، لو انتي بتغسلي كتير في الشهر فكل 30 غسلة تعملي دورة التنظيف بتاعت الغسالة دي. وكل مرة بعد الغسيل اعملي كده بالفوطة المايكرو فايبر، اعملي بيها الكاوتش اللي عندك ده من حواليها ومن بره ومن جوه، علشان ما يبقاش فيها اي رواسب موجودة عندك. تأكدي انك بتنشفيها كويس قوي وان هي ما فيهاش اي حاجة في الجناب. اسهل حاجة تنضفي بيها في التوقيت ده هي فرشة السنان. فرشة السنان، اي فرشة سنان عندك قديمة اوعك ترميها، دي فكرة هايلة جدا في التنظيف، هتساعدك جدا خصوصا في الحاجات اللي هي الضيقة والرفيعة اللي من جوه. بصوا منظر اللي نازل من الغسالة، لسه ما عملناش اي حاجة، احنا بس بنعمل بس الوش. بصوا هنشيل كل الرواسب اللي موجودة. هو الدرج بتاع الغسالة ده لوحده عايز شغل مهم جدا، وما ينفعش خالص ان احنا نسيبه. وفي ناس يقولك لا ده ما بيتنضفش، ده اهم حاجة بيتنضف. بصوا كل الرواسب بتاعة الصابون ده احنا محتاجين نطلعه وننضفه من كل حتة. طبعا احسن حاجة هتنضفه هتقدر ان هي تاخد كل الاماكن اللي من جوه ومن بره، هي اي فرشة سنان عندك قديمة هتقدر تنضف لك كل الحتت اللي هي يعني مقفولة عندك جوه دي اللي مش عارفة توصل لها. هتنضفيه بايه؟ بشوية مية وصابون صغير خالص، او هو هتلاقي مليان صابون حتى لو انت مش عايزة تحطي صابون زيادة، بفرشة ناشفة وشوية مية وهتلاقي كله بينزل. بصي عندك الحاجات انا دي عملتها بسكينة عشان احاول افك الجزء بتاع الدرج ده بأي فرشة قديمة عندك، وهتعملي كل الترسبات اللي موجودة دي. ده كتر صابون وكomfort كتير مع الوقت بينشف في الغسالة وبيعمل المنظر ده. طبعا كل الحاجات دي بتعمل روايح صعبة جدا. شايفين المنظر؟ والدرج من ورا ما يعني حاولي ما تسيبيش مكان خالص في الدرج الا لما كله تعمليه الحرف بتاعه من كل الاماكن، ما تسيبيش حاجة ما تعمليهاش. بصي شايفة الحرف؟ كل ده صابون بيتراكم وبيعمل مشاكل مع الوقت، بيسدلك حاجات في المواسير بتاعة الغسالة. فاحنا مش عايزين نوصل للمرحلة دي، لو نضفناها مش هتاخد وقت خالص. ده مكان الدرج. واهم حاجة شايفين المنظر اللي جوه؟ شايفين الصابون ده تحت الدرج؟ يعني انت لما بتشيلي الدرج، انا مش عارفة باين معاك ولا لأ، هتلاقوا ان في صابون ناشف تحته متجلد. عشان تشوفي اكتر انزلي وعودي تحت وبصي على الغسالة، شوفي السقف بتاعها، هتلاقي فيها من كتر الصابون في عامل زي جزء عفن او زي تراكمات حاجات موجودة. كل ده برضو بيعمل ريحة. انتي عشان لما تيجي تنضفي صح وتعرفي تشوفي، شايفين؟ بصوا الصابون اللي جوه، لازم تبصي من كل الاتجاهات، ده اهم حاجة للنظافة. شايفين الصابون اللي جوه؟ في كمان حاجات جوه تانية بس انا مش عارفة اوريها لكم بالكاميرا. فلازم ان انتي تحطي فرشة وتنضفيها بايدك كويس. والكاوتش لازم تعمليه بفوطة مايكرو فايبر مبلولة من جوه ومن بره، كله داير ما يدور علشان ما يكونش فيه اي حاجة.
تالت خطوة عندنا وهي اهم حاجة، بصوا منظر كده ما عملناش لسه برضه حاجة. اهم حاجة الدرج اللي تحت. الدرج اللي تحت هو اللي بيبقى فيه المية اللي مش نظيفة اللي بتتراكم من الغسالة، وفي الجزء اللي جنبيه اللي بيبقى فيه اي مثلا كوينز او حاجات اتثابت او لعب صغننه من الاطفال في الهدوم، بتتراكم كلها في الجزء اللي جنبيه. اهم حاجه هنفتح الماسوره دي او الخرطوم ده، نفضيها من الميه كويس قوي، لان بتبقى ريحتها مش لطيفه خالص، وبيبقى فيها زي رمل وحاجات ريحتها مش حلوه مش حلوه مش حلوه. فاهم حاجه ان دي تتنضف بشكل دوري، كل 30 غسلة او مرة في الشهر على الاقل تتفضى من المية. وبعد كده بنروح للدرج اللي جنبيها وبنلفه شمال لحد ما يطلع معانا، هيبدأ ينزل برضو شوية رواسب من اللي جوه، هنفضل نلف لحد ما يطلع معانا خالص. بصوا المنظر، شايفين الشكل ده كله برضو محتاج تنظيف. وجوه لو انتوا بصيتوا هتلاقوا فيه كمان زي رمل وزلط. بصوا المنظر ده، كل الحاجات دي تهلكلك الغسالة. انا يعني اتشغلت عليها شوية فمثلا ما عملتش دورة التنظيف دي لمدة شهرين، فبصوا اللي حصل فيها ايه، اتبهدلت يعني. فطبعا كل ده بتغسليه وبتنضفيه كويس قوي بالفرشة، وبتنضفي الرمل وترجعي تقفليها العكس، يعني مع اتجاه عقارب الساعة ناحية اليمين، وبتقفلي الخرطوم كويس جدا وبترجعيه تدخليه جوه الغسالة. طبعا كل واحدة وغسالتها، بس عادة يعني بيكون الدرج لما بتفتحيه بيكون مرسوم عليه الحاجات اللي هي الشرح، يعني ان انتي ازاي تنضفي الجزئية دي. في كمان غسالات بتسمح ان انتي لما تطلعيها لبره يعني بعيد عن الحيطة بيكون فيها فلتر، وبتنضفي كمان الفلتر اللي جوه ده كل فترة، لانه بيتسد لو عندك المية بتقطع كتير، فهتلاقي ان محتاجة انتي فلتر بدل ما يبوظلك الغسالة، ولان الفلتر اللي بيركب للغسالة من ورا بيكون صغير قوي، فمش هيقدر يشيلك الكمية اللي انتي متخيلها. بعد كده بتحطي نص كوباية بيكربونات صوديوم او بيكربونات. انا ما كانش عندي غير ربع كوبايه، فبصراحه يعني ثابت عليا ان انا اسيبها اكتر من كده ما اعملهاش دوره التنظيف، فعملتها بربع كوبايه. وبتجيبي عندك اي نوع خل مش فارقه يعني، حتى لو expired مش مهم، هتحطيه في الدرج بتاع الغساله علشان لو في اي ترسبات كلها تدوب مع دوره الغسيل اللي انت هتعمليها. خلاص، هتحطي قد ايه خل؟ هتحطي كوبايه خل ونص كوبايه بيكربونات. بعد كده هتبدأي تشغلي الغسالة على أطول دورة عندك وعلى أعلى درجة حرارة. فأنا عندي أعلى درجة حرارة هي في القطن أو الأقطان، فعملتها على درجة حرارة 95 علشان أضمن إن هي الحرارة العالية تضيع أي ترسبات موجودة عندي في الغسالة او فيها صابون جوه الحلة او الحاجات ديت. لازم انها مع الحرارة بتفور الحاجات دي كلها، خصوصا ان هي ما فيهاش حاجة غير بيكربونات وخل. هنسيبها شغالة وهاجي اوريلكوا بعد كده بعد شوية شكلها ان هي عاملة زي فيها زي فقاقيع وبابلز كده، كأني حاطة صابون، مع اني مش حاطة حاجة غير شوية خل وبيكربونات، بس عملت بابلز. ده معناها ان في صابون بيبقى مترسب مع كل غسلة بتعمليها بتترسب جوه الحلة. شايفين المنظر؟ رغم ان انا بحط لها صابون قليل جدا. انا قلت لكم قبل كده ان انا يعني عندي في الغسالة معاها زي معلقة صغيرة بتقولي حجم المسحوق اللي احطه قد ايه، اللي هو بما يوازي من معلقة لمعلقتين صابون، بس معلقتين اكل، فاللي هو مش الكمية الرهيبة. ورغم كده برضو بيتبقى صابون بيعمل بيترسب في الحلة. فاهم حاجة تضمني ان هي اشتغلت، وبعد ما هتخلص هتلاقيها عندك زي الفل، وهتقعدي عليها كمان كده 30 يوم انت محافظة على الغسالة وهي عندك تمام، مفيهاش اي مشاكل ان شاء الله. يا رب لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتعملوا سبسكرايب في القناة عشان اي فيديو جديد ان شاء الله ينزل يوصل لكم بيه على طول اشعار انه نزل. باي باي، واشوفكم فيديو جديد قريب ان شاء الله. باي.